بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في حلقة جديدة من كورس الأوبن شيفت أدمنستريشن. النهاردة هنتكلم عن ريسورس مهم جدا وريسورس أساسي في الكوبرنيتس أو في الأوبن شيفت، وهو السيرفيس. هنتعلم مع بعض النهاردة إيه أهمية السيرفيس وإزاي نتحكم في السيرفيس ونعمل لها deployment، وإزاي السيرفيس بتساعدنا إن إحنا نوصل للبودز بتاعتنا والنتورك بتاعت البودز بتاعتنا. طيب خلينا كده نبص ايه السيناريو الطبيعي للنتورك في الاوبن شيفت. الطبيعي ان انا بيكون عندي البودز وبيكون عندي جوه كل وركر نود شغال عليها البودز بتاعتي بيكون عندي فيرتشوال سويتش. الفيرتشوال سويتش ده بيكون متوصل عليه البودز، وبين الفيرتشوال سويتش ده بيكون عندي اوفرلاي نتورك متوصله على الفيرتشوال سويتشز دي، بحيث ان هي تخلي كل البودز بتاعتي سواء كانت في وان نود او في مالتيبل اوف نودز موجودين كلهم في نتورك او سب نت واحده. فكده ممكن البودز تستخدم الاي بيهات اللي الاوبن شيفت بيعمل لها اساين ليها ان هي تكلم بيها بعض. بس مش ده اللي بيحصل ليه؟ لان انا لو عندي مثلا وليكن في كونتينر او بود حصل له كراش او اتعمل له ابديت، فاللي بيحصل ان الكوبرنيتس بيروح يكريت بود جديد باي بي جديد، وهكذا لو عملت ابديت لبوت تاني فالاي بي بيتغير. فهنا الاي بي في البودز هو افيمرال اي بي مش ثابت، فما اقدرش ان انا اعتمد عليه ان انا اوصل للبودز بتاعتي. طب الحل كان ايه؟ الحل كان ان احنا نضيف ريسورس جديد للكوبرنيتس كلاستر بتاعنا، وهو اسمه السيرفيس. السيرفيس ده مهمته ايه؟ مهمته ان هو يقلاو الاكسس لمجموعه من البودز بتاعتنا ويديهم اي بي ثابت. يبقى انا هيبقى عندي اي بي ثابت للجروب اوف بودز. فبكده مشكله ان الاي بيهات بتاعت البودز بتتغير ما بقتش مشكله بالنسبه لي. خلي الاي بيهات بتاعت البودز تروح تتغير، لكن انا عندي اي بي ثابت بقدر اوصل منه للبودز بتاعتي او للابليكيشن بتاعي. طب ايه الميكانيزم اللي بيشتغل بيه السيرفيس، او بتعرف منين البودز اللي هي تحت الكنترول بتاعها؟ عن طريق الليبلز والسلكتورز، زيها زي الريبليكا سيت وزي الديبلويمنت. فبنروح نحط ليبلز على البودز بتاعتنا، وفي السيرفيس بتاعتنا بنستخدم سيلكتور عشان يسلكت البودز اللي احنا محتاجين نفرود الترافيك اللي هيجي للسيرفيس بتاعتنا ليهم. عايزك تاخد بالك من حاجة، انت هنا هتلاقي عندك اكتر من نتورك واكتر من رينج للاي بيهات، مش عايزك تتلخبط فيهم. هتلاقي عندك اولا في رينج اي بيهات للوركر نودز، وده يعتبر الاي بي الفيزيكال بتاع الوركر نود بتاعتك. وبعدين بيكون عندك رينج اي بيهات تاني اسمه البود نتورك، وده الرينج الاي بيز اللي بياخد منه البودز الاي بيهات بتاعتهم. وبعدين في رينج اي بي تاني بنعمل له كونفيجريشن وهي اسمه السيرفيس اي بيز، وهو ده الرينج الاي بيهات ان لما بنروح نكريت سيرفيس السيرفيس بتاخد منه الاي بيهات بتاعتها. تعالى كده نتكلم عن مميزات السيرفيسز وايه هي الكابابيلتيز اللي احنا نقدر ناخدها من السيرفيسز. اولا زي ما قلنا هي بتدينا stable network endpoint او stable IP ودي ان اس نيم ثابت للبودز بتاعتنا. تاني حاجة ان السيرفيس ممكن تاكت از فيرتشوال لود بالانسر للترافيك اللي جاي للبودز بتاعتنا. طب تعالى كده نرجع نبص على الرسمة اللي كانت عندنا هنا. لو انا جاي لي ترافيك على السيرفيس دي، فالسيرفيس دي متوصلة على البود بتاع اب 1 والبود التاني ده، فالسيرفيس دي متوصله على تو بودز، البود ده والبود ده. فالترافيك اللي جاي للسيرفيس دي هتبتدي تستخدم لود بالانسنج ميكانيزم عشان تبتدي توزع الترافيك بين التو بودز، فبقت بتشتغل عندي بمثابه فيرتشوال لود بالانسر. الحاجة التالتة واللي هي السيرفيس ديسكفري، لأن السيرفيس لما بنعمل لها كرييشن بتروح تريجستر نفسها في الانترنال دي ان اس سيرفر بتاع الكوبرنيتس، ويقدر اي ريسورس جوه الكوبرنيتس كلاستر ان يوصل للسيرفيس بالنيم بتاعها او بالاي بي بتاعها. طب تعال نشوف السيرفيس تايبس او التايبس بتاعت السيرفيسز بتاعتنا. احنا نقدر نكريت السيرفيسز بتاعتنا ب 3 تايبس مختلفين. اول حاجه هي الكلاستر اي بي. الكلاستر اي بي مهمتها ان احنا نقدر نكريت اي بي يقدر يشتغل وزن الكلاستر بتاعنا ويبقى موجود للانترنال كوميونيكيشن بين الريسورسز في الكلاستر بتاعنا. تاني حاجه النود بورت،
ومهمة النود بورت إن هو يقدر يexpose السيرفيس بتاعتنا للإكسترنال. لو أنا عندي كلاينت أو عندي يوزر عايز يأكسس الأبلكيشن بتاعي من بره الكلاستر، فأقدر أستخدم النود بورت سيرفيس إن أنا أعمل expose للسيرفيس بتاعتي بره الكلاستر عن طريق استخدام بورت من البورتس اللي موجودة على الوركر نودز بتاعتي. تالت نوع عندنا اللي هو اللود بالانسر سيرفيس، وهو مهمته ان هو بينتجريت اللود بالانسر اللي موجود لو احنا بانيين الاوبن شيفت كلاستر بتاعنا على سيرفيس بروفايدر زي ايجور زي اي دبليو اس. فهو مهمته ان احنا نقدر ننتجريت اللود بالانسر اللي موجود على السيرفيس بروفايدر مع الاوبن شيفت كلاستر بتاعنا عشان نقدر نكسبوز الابلكيشن بتاعنا. واللود بالانسر سيرفيس في الاغلب ما بتشتغلش غير لو احنا الديبلويمنت بتاعتنا على سيرفيس بروفايدر، او لو هنستخدم بلجن هنتكلم عنها قدام اسمها الميتال ال بي. طيب تعالى نشوف ازاي نقدر نكريت سيرفيس. نقدر نكريت سيرفيس يا اما بطريقه من الطريقتين اللي اتكلمنا عليهم، اللي هو يا امبريتيف ان انا اقدر استخدم الكوماند بتاعه الاو سي ان انا كرييت السيرفيس. لو انا عندي ديبلويمنت فهروح اقول له او سي اكسبوز ديبلويمنت واقول له اسم الديبلويمنت، فكده انا بكرييت سيرفيس واختار البورت اللي هتكون السيرفيس ده شغال عليه، واختار بعد كده التايب. طبعا تقدر تستخدم داش اتش عشان تشوف الهيلب بتاع الكوماند وكل الاوبشنز بتاعت الكوماند. الحل التاني ان احنا نروح نكريت ديفينيشن فايل للريسورس بتاعنا. هنيجي نكريت الديفينيشن فايل وهيكون الفيرجن بتاع السيرفيس هو فيرجن 1، وطبعا الكايند هيكون سيرفيس، والميتا داتا هنحط فيها النيم هنحط فيها الليبلز. بعدين نيجي لأهم جزء اللي هو السبيسيفيكيشنز، وهنيجي نقول في السبيسيفيكيشنز التايب بتاع السيرفيس بتاعتنا، وهنا اخترنا كلاستر اي بي، ونقدر نحط نود بورت او لود بالانسر على حسب التايب اللي احنا هنستخدمه. وبعدين هنحدد البورتس اللي احنا هنستخدمها. اول حاجه بورت هنا هو البورت بتاع السيرفيس بتاعتنا اللي هتبقى السيرفيس اكسبوزد بيه. بعدين نختار البروتوكول سواء تي سي بي او يو دي بي، وبعدين بنختار التارجت بورت. التارجت بورت ده هو البورت اللي بيلسن عليه الابلكيشن بتاعنا اللي موجود جوه الكونتينر او جوه البود اللي احنا مقومين عليه الابلكيشن بتاعنا. وبعدين اهم حاجه اللي هو السلكتور اللي بيروح يماتش الليبلز اللي موجوده جوه البودز. وطبعا بعد ما نكريت الديفينيشن فايل نقدر نستخدم الاو سي كرييت او الاو سي ابلاي عشان نكريت السيرفيس بتاعتنا. ولو عايزين نشوف السيرفيسز اللي موجوده عندنا في السيستم فنقدر نقول له او سي جيت سيرفيسز، وهيطلع لنا كل السيرفيسز بالديتيلز بتاعتها. تعالى نتكلم عن الكلاستر اي بي سيرفيس. فاحنا هنتكلم عن مثال لو احنا عندنا ابلكيشن بيتكون من بودز قايمه كفرونت اند وبودز قايمه كباك اند. فالفرونت اند عايز يكلم الباك اند، وفي الاخر الباك اند عايز يروح يكلم الداتابيز عشان يقرا منها الداتا او يستور فيها الداتا. طيب هنا البودز بتاعت الباك اند لما هتيجي تكلم الداتابيز فاحنا محتاجين نكرييت سيرفيس انترنال جوه الكلاستر بتاعنا عشان الباك اند يروح يكلم فيها الداتابيز، فهنكرييت داتابيز سيرفيس. ونفس الكلام هنعمله لما يكون الفرونت اند عايز يكلم الباك اند، فهنكرييت سيرفيس عشان تبقى هي دي نقطة الوصول للباك اند بتاعنا. فبكده الباك اند هيقدر يروح يكلم الداتابيز عن طريق استخدام السيرفيس اللي اسمها داتابيز سيرفيس، وفي نفس الوقت هيقدر الفرونت اند انه يروح يكلم الباك اند عن طريق استخدام الباك اند سيرفيس. وده الديفينيشن فايل للكلاستر اي بي سيرفيس. نقدر نشوفه ان احنا هنا مختارين التايب كلاستر اي بي سيرفيس. تعالى بقى نشوف النود بورت. دلوقتي احنا الابلكيشن بتاعنا عايزين ناكسسه من بره الكوبرنيتس كلاستر او من بره الاوبن شيفت كلاستر. عندنا كلاينت عايز ياكسس الابلكيشن بتاعنا، فقدامنا طريقه من اتنين نستخدمهم. يا اما ان احنا نكسبوز عن طريق ان احنا نستخدم نود بورت سيرفيس، او الحل التاني وهنتكلم عنه قدام عن طريق ان احنا نستخدم الراوتس او الانجريس. طيب تعالى نشوف النود بورت بتشتغل ازاي. النود بورت احنا بنروح نكريت سيرفيس عاديه، بيكون السيرفيس دي بيكون في الباك اند ليها كلاستر اي بي عادي خالص، بس الكوبرنيتس كلاستر او الاوبن شيفت كلاستر بيروح يريزيرف
بورت على الوركر نودز اللي عليها البودز بتاعتنا، بحيث انه يقلقوا لما الكلاينت يبتدي يكون عنده ريكويست وعايز ياكسس الابلكيشن ان هو يقدر يستخدم الفيزيكال اي بي او الفيزيكال انترفيس بتاع الوركر نود، ويستخدم معاه البورت اللي ريزيرفد للسيرفيس دي. فهنا مثلا لو الكلاينت ده حب ياكسس الابلكيشن بتاعنا يقدر ياكسسه على نود 1 او نود 2 عن طريق ان هو يقدر يكتب HTTP ويكتب الاي بي بتاع النود 1 او النود 2 وبعده البورت اللي متحدد في النود بورت سيرفيس. طب الترافيك هيمشي ازاي؟ الترافيك هيمشي ان هو هيجي من الكلاينت، هيوصل للفيزيكال انترفيس بتاع الوركر نود بتاعتنا، ومنها يتعمل له فورورد على السيرفيس اي بي، والسيرفيس بعد كده تعمل له فورورد على البودز بتاعتنا. طب لمعلوماتك رينج البورتس اللي بيكون محجوز للنود بورت سيرفيس بيكون من 30,000 حتى 32,767. فيا اما انت وانت بتكريت الديفينيشن فايل بتقول له ان النود بورت بتاعك اللي انت عايز تحجزه للسيرفيس بتاعتك، يا اما لو انت ما ذكرتش النود بورت فهيروح الكوبرنيتس كلاستر من نفسه يختار لك بورت من البورتس الافيليبل في الرينج اللي احنا قلنا عليه. طيب تعالى اكلمك عن شويه ادفانسد كونفيجريشن للسيرفيسز. اولا انت تقدر تستخدم النيمد بورتس بدل ما تستخدم ارقام البورتس، يعني بدل ما تقول له بورت 80 تقدر تقول له HTTP، بدل ما تقول له 443 تقدر تقول له HTTPS وهكذا. طيب تاني حاجه ان انت ممكن تستخدم multiple of ports. يعني لو انت بصيت على المثال اللي عندنا هنا ان احنا عندنا اكتر من بورت نقدر نعمل لهم expose على نفس السيرفيس. مثلا هنا احنا عاملين expose لبورت 80 وعاملين expose لبورت 443. طيب تالت حاجة عندنا وهي السيشن افينيتي او حاجة بتسمى الستيكي سيشن. الستيكي سيشن دي لو انا عندي كاستمر معين او عندي كلاينت معين عايز دايما الترافيك اللي جاي من عنده يروح لبود معين هو اللي يسيرف عليه، فبقدر انيبل السيشن افينيتي او الستيكي سيشن. ودي بتتأكد دايما ان الترافيك اللي جاي من عند كلاينت معين دايما بيتعمل له فورورد على بود واحد. طيب رابع حاجة واخر حاجة هي الهيدلس سيرفيس. الهيدلس سيرفيس ان احنا ممكن نكون محتاجين ان احنا الكوميونيكيشن تبقى بوت تو بوت كوميونيكيشن، ومحتاجين ان احنا نديسيبل اللود بالانسنج ميكانيزم اللي بتستخدمه السيرفيس. مثال لو احنا عندنا داتابيز، الداتابيز بيبقى دايما عندنا بود او عندنا ماستر هو المسؤول عن عمليات الرايت، وبعدين هو بيروح يريبليكيت الداتا على بقية الممبرز اللي معاه في الداتابيز كلاستر. طيب لو احنا عايزين الترافيك يباي باس اللود بالانسنج ويروح لبود معين بعينه، فبنروح نكريت سيرفيس اسمها هيدلس سيرفيس. دي عن طريق ان احنا بنكريت سيرفيس عاديه خالص كلاستر اي بي سيرفيس، بس بدل ما بنديها كلاستر اي بي بنقول له نون. فبكده السيرفيس كل اللي بتعمله ان هي لما حد هيروح يكلم السيرفيس دي بالدي ان اس نيم بتاعها، هي هتديله في الباك اند الاي بيهات بتاعه البودز اللي شغاله دلوقتي. تعالى مع بعض كده نجرب ان احنا نكريت سيرفيس. فتعالى نشوف OC get deployments، نشوف الديبلويمنتس اللي عندنا. دي الديبلويمنتس اللي احنا كنا كريتناها المره اللي فاتت. فتعالى نستخدم تيست مثلا ونقول له OC expose deployment واللي هي اسمها تيست، ونقول له داش داش بورت اللي احنا عايزينه 8080. وتعالى نشوف لو كريتناها على طول من غير ما نقول له التايب هيكريت لنا ايه. تعالى نقول له او سي جيت، ممكن نقول له سيرفيس وممكن نقول له بدل سيرفيس از في سي، هيطلع لنا برضو السيرفيسز. فهنا كريت لنا سيرفيس بنفس النيم اسمها تيست، النوع بتاعها بقى كلاستر اي بي، وده الكلاستر اي بي اللي هو ده للسيرفيس بتاعتنا، وده البورت اللي شغال عليه السيرفيس. طب تعالى نتأكد ان السيرفيس بتاعتنا دي شغالة وان احنا قادرين نوصل للبودز اللي وراها من اي بود تاني. فتعالى كده مثلا نجرب نقول له OC get pods. فتعالى ناخد اي بود عندنا وليكن ديمو 1 بود ونقول له OC remote shell على البود اللي اسمه ديمو 1، وتعالى نقول له curl. تعالى ناخد هنا الاي بي بتاع السيرفيس بتاعتنا، نقول له على بورت 8080. فهنا
قال لنا welcome to nginx، وهو كده قادر يوصل للسيرفيس دي على الاي بي ده، وكده السيرفيس بتاعتنا شغاله وقادرين نوصل لها من اي بوت تاني. وهو ده الهدف من الكلاستر اي بي، ان احنا قادرين نقلاو الانترنال كوميونيكيشن بين البودز في الكلاستر بتاعنا. طيب تعالى نكرييت سيرفيس تانية، بس التايب بتاعها هيبقى نود بورت. تعالى نقول له OC expose، ونقول له هنا بقى كرييت لي سيرفيس للديبلويمنت اللي اسمها تيست 2، فهنقول له deployment test 2، وهنقول له داش داش بورت وليكن برضو 8080 للسيرفيس، لكن هنا هنقول له داش داش طيب نود بورت، سوري لازم نكتب بورت كده. وتعالى نقول له OC get services. فدلوقتي بقى عندنا تو سيرفيسز، والسيرفيس الجديدة اللي احنا عاملين لها كرييت دلوقتي بقى البورتس بتاعتها بورت 8080، والبورت اللي شغال على النود بتاعتنا اللي هو 31263. طب تعالى كده نجرب نأكسس السيرفيس بتاعت النود بورت دي من على اللوكال هوست بتاعنا دلوقتي، مش من جوه بود. فاحنا دلوقتي واقفين على اللوكال هوست او الماشين اللينكس اللي احنا واقفين عليها، اللي قادره توصل للفي ام بتاعه السي ار سي. تعالى نشوف الاول الاي بي بتاع السي ار سي نود بتاعتنا. فتعالى نقول له او سي ديبج نود اللي هي السي ار سي عشان ندخل جواها، وهنا نقول له سي اتش روت، ونقول له اي بي اي، وهنا هنلاقي الاكسترنال اي بي بتاعنا بتاع النود بتاعتنا اللي هو 130.11. فممكن نطلع بعد كده نعمل لوج اوت. خلاص تعالى تاني نتأكد، ناخد البورت بتاع السيرفيس، وتعالى نقول له كيرل على ال HTTP ونديله الاي بي، وبعدين نطلب منه ان هو يستخدم البورت ده. وهنا كان عندنا البورت والسيرفيس بتاعتنا قادرة توصلنا من بره الكلاستر او من بره النود بتاعتنا للابليكيشن بتاعنا. فكده احنا جربنا الكلاستر اي بي والسيرفيس اي بي. طب لو احنا عايزين نشوف البودز الريليتد للسيرفيس بتاعتنا، فاحنا ممكن نقول له OC get endpoints. فهنا هيقول لك السيرفيس اللي اسمها تيست هي فيها بود واحد، وهو ده الاند بوينت بتاعته. السيرفيس اللي اسمها تيست 2 فيها 4 بود، وهي دي الاند بوينت بتاعتها. لو عايزين نشوف شكل اليامل فايل بتاع السيرفيس، فاحنا نقدر نقول له OC get سيرفيس مثلا SVC اللي اسمها تيست، ونقدر نقول له داش او يامل، هيطلع لنا اليامل فايل بتاع السيرفيس. فهنا ال API version هي version 1، الكايند هو سيرفيس، الميتا داتا بتاعتها السبيك هي هنا كلاستر اي بي ومديها كلاستر اي بي. هنلاقي هنا التايب اهو كلاستر اي بي. السلكتور هنا السلكتور اللي هو بيستخدمه اللي هو اب وتست، وهنا البورتس اللي احنا اتكلمنا عنها. تعال نشوف اليامل فايل برضو بتاع تيست 2 اللي هي نود بورت. هنشوف الاختلاف ان احنا عندنا هنا التايب بقى نود بورت، وبقى عندنا هنا هنلاقي متضاف عندنا البورت زيادة اللي هو البورت بتاع النود بتاعتنا. وطبعا نقدر نقول له OC describe SVC test2، فنقدر ندسكرايب ونشوف الاوتبوت بتاع الديسكرايب او مور ديتيلز عن السيرفيس بتاعتنا. طيب النتورك كونفيجريشن بتاعت الكلاستر بتاعنا بيتحكم فيها حاجه اسمها السي ان اي او حاجه اسمها الكونتينر نتورك انترفيس. الكونتينر نتورك انترفيس دي هي البلجن اللي بتتحكم او هي اللي بتمانج
النتورك عندنا في الكلاستر بتاعنا. في الاوبن شيفت باي ديفولت بنستخدم حاجه اسمها الاو في ان كوبرنيتس، وهي دي البلجن اللي بيستخدمها الاوبن شيفت عشان يمانج النتورك بتاعته. دي الكونفيجريشن بتاعتها هنقدر نشوفها فين؟ هنقدر نشوفها لو قلنا له او سي ديسكرايب للنتورك كونفيج وريني الكلاستر اوبجكت، فهيظهر لنا هنا الكونفيجريشن كلها بتاعه النتورك في الكلاستر بتاعنا. فتعالى هنا هنلاقي عندنا دي السيرفيس نتورك، وده الرينج الاي بيز اللي قلت لك بيبقى عندك رينج اي بي للسيرفيسز بتاعتك. وهنا عندك الكلاستر نتورك، ودي رينج الاي بيهات اللي بياخد منه البودز الاي بيز بتاعتها، او دي السبنت بتاعت البودز بتاعتها. وهنا النتورك تايب او البلجن اللي بتتحكم في النتورك بتاعتنا هي الاو في ان كوبرنيتس بلجن او او في ان كوبرنيتس سي ان اي، وبتحكم فيها اوبريتور اسمه الكلاستر نتورك اوبريتور او السي ان او. هنقدر نجيب الداتا بتاعته من الاوبن شيفت نتورك اوبريتور نيم سبيس. زي ما احنا شايفين عندنا هنلاقي عندنا ديبلويمنت قايمه مهمتها ان هي تقوم بدور النتورك اوبريتور او النتورك سيرفيس على الاوبن شيفت كلاستر بتاعنا. طيب تعالى اقول لك على السيرفيس ديسكفري وازاي السيرفيس ديسكفري بتستخدم. السيرفيس ديسكفري بتستخدم بكل بساطه ان احنا بيكون عندنا في الاوبن شيفت كلاستر بتاعنا دي ان اس بيقوم، والدي ان اس ده بيبقى اسمه الكور دي ان اس، مهمته ان هو بيشتغل دي ان اس سيرفر للكلاستر بتاعنا. فونس ان احنا بنروح نكريت سيرفيس، فالسيرفيس بتروح تريجستر الفولي كواليفايد نيم بتاع السيرفيس في الكوبرنيتس دي ان اس اللي قايم في الكلاستر بتاعنا. وبعد كده الكيوبلت لما بيجي يكريت اي بود بيروح ينجكت في البود ده في الاتسي ريزولف، بيروح ينجكت الاي بي بتاع الدي ان اس بتاع الكلاستر اللي احنا موجودين عليه. فاللي بيحصل ايه؟ اللي بيحصل ان لما بود بيكون عايز ياكسس سيرفيس معاه موجوده او اي ريسورس موجود عنده وزن الكلاستر، بيروح يكلم الدي ان اس سيرفر ده، والدي ان اس سيرفر ده بيوجهه للريسورس اللي هو عايز يكلمه. فبالتالي الدي ان اس سيرفر ده عنده ريكوردز بكل السيرفيسز اللي كرييتد على الكلاستر، فيقدر يوجه البود لاي سيرفيس هو محتاج يوصل لها. تعالى كده نشوف شكل الفايل بتاع الاتسي ريزولف جوه اي بود. تعالى نقول له او سي جيت بودز ونعمل ريموت شيل على اي بود وليكن ديمو او سي ار اتش ديمو. وتعالى كده نقول له كات اتسي ريزولف. فهنلاقي عندنا النيم سيرفر، وده الاي بي بتاع النيم سيرفر اللي موجود عندنا في الكوبرنيتس كلاستر او في الاوبن شيفت كلاستر اللي احنا شغالين عليه. وهنلاقي عندنا السيرش دومين. تعالى عشان تفهم السيرش دومين لازم تفهم شكل الفولي كواليفايد نيم بتاع السيرفيس. فتعالى نبص كده، هو ده بيكون شكل الفولي كواليفايد دومين نيم بتاع السيرفيس بتاعتنا. بيكون السيرفيس نيم وبعدها النيم سبيس اللي موجوده في السيرفيس، وبعد كده اس في سي، وبعدين بنقول له الكلاستر دوت لوكال او الدومين بتاع الكلاستر بتاعنا ايا كان هو ايه. فهنا بنقول له في السيرش دومين لو انت عايز تسيرش في دومين اللي هو اسمه تيست دوت اس في سي دوت كلاستر دوت لوكال، يعني انا لو اديته مجرد اسم السيرفيس فهيقدر يوصل لها لان هو هيدور وزن نفس النيم سبيس. طب انا لو رحت قلت له لا انا هديك السيرفيس والنيم سبيس، فهو هيروح يدور في نيم سبيس تاني ايا كان، مش لازم تيست، ممكن يروح يدور في ديفولت، يدور في اي نيم سبيس، فهيبتدي يبص على تاني ريكورد عندي او تاني سيرش دومين عندي. يا اما لو انا عايز اقول له دور على اي ريسورس عندي في الكلاستر فهيروح يستخدم تالت سيرش دومين او الدومين بتاع الكلاستر بتاعي. وبكده النهارده نكون عرفنا ايه هي السيرفيسز في الكوبرنيتس او الاوبن شيفت كلاسترز، وايه هي استخدامات السيرفيس، وازاي نكرييت كلاستر اي بي سيرفيس، وازاي نكرييت نود بورت سيرفيس. وعرفنا ان احنا عندنا نوع ثالث من السيرفيسز اللي هو اللود بالانسر، بس لازم تكون مستخدمه مع لود بالانسر او انتجريتد مع لود بالانسر من سيرفيس بروفايدر. ان شاء الله في الحلقات الجايه هنتعلم مع بعض ازاي نكسبوز الابلكيشن بتاعنا باستخدام الراوتس، ونعرف ايه هو الراوت ريسورس،
وإيه الفرق بين الroutes والingress resource، ونتعلم مع بعض كمان إيه هي الstorage اللي نقدر نستخدمها في الOpenShift cluster بتاعنا، وإزاي نattach storage للpods بتاعتنا. أشوفكم على خير الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.